مساء الخير. كنقدم راسي انا ابتسام بن جلون، اختصاصيه في علم النفس ومعالجه الاسره والزوجين. كيشرفني اليوم ان نتكلم معكم على موضوع المشاكل الخصوبه، وكنشكر القناه فام بوزيتيف على الدعوه. وباش نتكلموا على هذا الموضوع بعدا خاصني نفسر لكم شنو اللي كاين واحد لو شومينمون اللي كيخلي الناس يجيو يشوفوني، ما كيجيو يشوفوني حتى كيشوفوا الطبيب ديالهم ديال المراه لو جينيكولوج. منين كيشوفوه وكيوصلوا معاه لواحد البروسيسوس داروا معاه الحصات الاولين ولا فيف ولا بي ام ا وهذا، وبعد المرات ما كينجحش. بعض الاطباء كينصحوهم يجيو يشوفوا طبيبه نفسانيه باش يشوفوا الا كان شي حاجه اللي كتوقفهم في هذا البروجي، في هذا الرغبه في ان يكونوا اسره. الا كانت شي حاجه موقفاهم بالنسبه لشي حاجه نفسانيه، شي مشكل نفساني. اذا حنا الاطباء النفسانيين ما كنتلاقاو مع الناس اللي عندهم هاد الصعوبات حتى كيدوزوا واحد الفتره طويله مع الطبيب. دوك ملي كيجيو عندنا كيكونوا فريمون تعبانين ودوزوا واحد المراحل صعاب في هاد لو بروجي ديال باش يكونوا اسره، وكيجيو افيك صدمه كوميم، باسكو ماشي ساهل المراه او الراجل باش تقول له ما يمكنلكش او لا خاصك تعطل هذا لو بروجي هذا. ماشي سهله عليهم باش ياجلوه، صدمه كبيره. دونك خاصنا نشوفوا معاهم شنو هو اللي كيسبب لهم في هذا المشكل ما بيناتهم. وغالبا كتلقى الزوجين بون يسون بليسي مقيوسين لداخل النفسانيين، وبعض المرات هذا المشكل اما يكون هذاك كيجمع داك لو كوبل او كيشتو. شنو اللي غادي يجمعوا هذاك الحب ما بيناتهم وداك الثقه ما بعضياتهم واحد في الاخر. مي بعض المرات كاين هذا المشكل كيسبب في مشاكل ما بين الزوجين، حيت كل واحد كتلقاه كولبابيليز كولبابيليزي كيلوم راسو او كيلوم الاخر. الا كيلوم راسو ما كيقدرش يواجه مراته، او المراه كتواجه راجلها اذا كان السبب منها، او لا اذا كان سبب من الرجل ما كيقدوش يواجهوا راسهم ويتكلموا في الموضوع. وساكري بحال واحد لو سكري، بحال واحد البلوكاج ما بيناتهم، وداك البلوكاج كيخليهم بحال كيربي فيهم واحد القلق وما كيبقاش داك الحوار ما بيناتهم. اذا ملي كيجيو يشوفوا طبيبه نفسانيه، اولا كنحاولوا نعاود نكونوا هذاك الحوار، نعاود نكونوا هذاك لو كوبل اللي كان في الاول قبل ما يكون هذا المشكل ما بعضياتهم ديال بور فيغ ان انفون. اي دونك بشويه بشويه كنبداو نحلوا العقدات، باسكو العقدات شنو اللي كيخلي هاد المراه او هاد الراجل ما كيقدوش يكونوا هاد العائله ويديروا ان تي بيبي. باسكو بعض المرات في 20% ديال الصعوبات ديال لي كوبل بور بروكريي كتلقى سي دي كوز بسيكولوجيك. ب 20% ديال هاد لي بي ام ا وهاد لي فيكونداسيون ان فيترو ما كيصدقوش، واخا كيجربوا 7 المرات 8 المرات ما كيصدقوش. كنا نقولوا بان السبب يمكن له يكون نفساني. والدليل على هذا انه ملي كنديروا لي بروكرياسيون ميديكالمون اسيستي شي لي زانيمو عند الحيوانات كينجحوا اكثر عند الحيوانات كعند الانسان. علاش؟ باسكو لانكونسيون ديال الناس هذاك السبب النفسانيه ما كيكونوش عند الحيوانات بحال اللي كاين عند الانسان. اي سي بور سا بعض المرات هذا الدليل على انه المشاكل النفسانيه هما اللي كيخليو بعض المرات هذا لو بروجي باش نكونوا عائله ما كينجحش.
Des questions. Des questions. Alors, la première question, elle est là. Alors, est-ce que le facteur psychologique peut retarder la survenue d'une grossesse? وي الوغ هادشي اللي كنت كنقول عاد دابا هاد الفاكتور بسيكولوجيك شنو هو سي كل انسان عنده ليستوار ديالو عنده الطفوله ديالو عنده العقدات ديالو في المراحل ديال الحياه ديالو اذا ملي كنتزوجوا الراجل مع المراه كيتزوجوا كل واحد سي ان مارياج سي ميكسيتي فينالمون كنتزوجوا كنتخالطوا وداك المشاكل ديال واحد مع نفسانيا مع نفسه كيتخلطوا الوغ بعض المرات مثلا المراه اللي عاشت مع اللي اولا في شي اسره المراه ولا الراجل اللي عاشوا في واحد الاسره شويه مشتى اب يمكن ما كانش حاضر اولا ما كانش كتعطيها هذاك الحنان اللي لازم اللي غادي يخليها تكون عندها داك الحمايه النفسانيه كمراه باش حتى هي تولي بعض المرات كتخلي هذيك المراه تشك في نفسها بانها يمكن لها حتى هي تولي دونك بحال الا ملي كتشك في راسها نفسانيا انكونسيامون بلا ما تكون واعيه مع نفسها كدير واحد كدوز لا كوموند لراسها في لا تيت انكونسيامون كتقول انا ما غاديش نقدر نكون بحيث ما خديتش داك المثال بحيث ما عشتش داك الحنان مع ديالي ولا مع الاب ديالي وبعض المرات حتى الاب مثلا كيكون ما عاش علاقه مع الاب ديالو اللي غادي تخليه يكون عنده واحد النظره ديال الدور ديال الاب دوك ما كيقدوش مثلا حتى هما يثقوا في نفسهم يخليو نفسهم يوليو اباء هذا واحد من المثال مي كاين امثله واحد اخرين كاين بعض المرات كاين دي شوك ايموسيونيل مثلا الموت او لا اون فام اللي الافي في ان فوس كوش قبل او لا دي شوك في العائله او لا دي سكري فاميليو شي حوايج اللي كيرجعوا للماضي ديال هذا الانسان اللي كيخليهم بحال اللي كيجيو كيوقفوا هذا البروجي وهما ما واعيينش دوك الحوار مع لا بسيكولوج بحال شي عقده بحال شي دي نو شي كوردا فيها دي نو كنبداو نكتشفوا الاسباب سبب كيجر سبب وبعض المرات سكي انتريسون ملي كيكونوا لو كوبل بجوجهم كيكتشفوا بعض هاد العقدات واحد مع الاخر وكيحلوا كيتساعدوا باش يحلوا هذوك العقدات. Alors, une autre question, elle est là. Alors, quelles conséquences alors, les médicaments de procréation assistée, est-ce qu'ils ont des conséquences psychologiques sur le couple? Alors, c'est pas les médicaments, c'est-à-dire شنو هما هاد لي تكنيك لا فيف ولا لي بي ام ا ولا هاد لي تكنيك كلهم كيل فون باش يقدروا يكونوا عائله ويديروا ان تي بيبي هادو كيسببوا في تعب كبير عند الزوجين باسكو المراه خصها كما تفسر لكم البارح طبيب المراه خصها تدق الشوكات كل 2 مرات في النهار خصها تاخذ ان تريتمون كتغلط في ذاتها كتولي معصبه كتبقى كتضيق في نفسها الراجل كيبقى خاصو حتى هو يساعد هاد المراه وحتى هو كيكون بعض المرات السبب كيكون منه خاصو ياخذ حتى هو ان تريتمون دونك هاد سي تري لوغ تعب كبير الى ما هاد لو كوب خصهم يكونوا معاونين حتى ملي كيكونوا عند الطبيب غالبا خصهم يكونوا يمشيو يشوفوا لا بسيكولوج باسكو هاد الفتره هذه صعيبه بزاف باش يعيشوها باش يبقاو شادين واحد في الاخر ويبقاو هاد لو كوبل فريمون مجموع خصهم واحد يعترف الاخر بان اللي هادشي اللي كيعيشوه راه صعيب ماشي سهل اكسيتيرا اكسيتيرا وحتى في لو كوبل ما كيبقاش هو مثلا ملي كيكونوا في داك الفتره اللي خصهم يناسوا مع بعضياتهم يوميا باش يزاغرانديس لا شانس دو فير ان بيبي كيبداو ينعسوا مع بعضياتهم ماشي حيت باغيين ماشي حيت راغبين باش يتلاقاو مي باسكو خصهم يوليو بحال شي روبو خصهم ينعسوا انصوم يوميا داك كيولي داكشي ممل ما كيبقاش داك الرغبه ما كيبقاو يفكروا هي في هذا الموضوع هي في هذا ما كيبقى غير هذا الموضوع اذا داكشي اللي كان كيكونهم ككوبل
ما بقاش كيبقى كيوليو فوكاليزي غير على هاد النقطه هادي. دوكو لو كوبل كيتهرس شي شويش. اذا خاص اللي يعاوتاني يعطيه ديك لينيرجي اي لا بسيكولوج بو سيرفير. الوغ اون اوتر كيسيون، انا هادي 5 سنين وانا مزوجه وما ولدناش، مشينا عند الاطباء ولكن ما كاين حتى شي مشكل، وراجلي حسيت به بحال اللي ولا ديبريسيف. واش باغ اكزومبل يمكن نتبعو عند بسيكول عند طبيب نفساني ولا اخصائي نفساني؟ واش خاصني نجيب بوحدي ولا خاصنا يمكن نجيو اون كوبل؟ على غالبا انا بعد مرات كيجيو عندي المراه والراجل. هي ما نكذبوش على راسنا، غالبا كتجي المراه اكثر من الراجل مالوغوزمون. مي منين كتجي المراه، واخا لنفرض كتجي المراه وكتوضع عليا كتعطيني هذا السؤال، غادي نقول لها من الاحسن تجي مع راجلها. الا كان هو اللي داير اون ديبرسيون، هو اللي مثلا كيلوم راسو، ما حيت عند الراجل راه ما يقدرش يدير ان بيبي مع مراته، راه كيتقاس في الرجوله ديالو. اي دونك سي ان فري بليسيور، بحال الا هرسناه شويه في الرجوله ديالو. دونك اما غادي نعرضوا عليه ومراته يجيو يتكلموا في هذا الموضوع المره الاولى ونتكلموا بالثلاثه بينا، والى خرجنا من الحصه بانه الراجل هو اللي مألم كثر وعنده اسباب في الماضي ديالو، في الطفوله ديالو او شي حاجه، اكتشفنا بان شي حاجه كتعينه هو بالضبط، هذاك الساعات غادي نعرض على الراجل بانه يجي يشوفني بوحديته. وغنقول للمراه الا بغيناها وعدنا بها الغرض مره في وسط هذه الحصات يمكن نعرضوا عليها، حيت خصنا نعرفوا بان الحصات سي ساعات المكانه مره في السيمانه. دوك كنتلاقاو مع واحد اولا الاخر مره في السيمانه مده شهور، ماشي غير شهرين ولا 3 شهور. دونك بعض المرات ممكن نعرضوا على المراه وتجي وتساعد راجلها في هذه الحصص. مي بعض المرات كنقولوا بان الراجل هو اللي في ان ديبرسيون، اولا المراه اللي هي ديبريمي مسكينه ما عايشاش مزيان ولا هو. مي بعض المرات كنلقاو بان لو كوبل ما بقاش شاد، الوغ كو هاد سي ني بروف، راه سي تري دور، خصهم يبقاو شادين واحد مع في الاخر. اي دونك الحصه من احسن تكون ما بيناتهم بجوج معايا انا. الوغ نوتر كيسيون، انا متبعه هذه 3 سنين مع الجينيكو ديالي انا وراجلي، حتى لدابا باقي ما ولدناش، ولكن عمرو ما نصحنا نمشيو عند بسيكولوج. علاش؟ سؤال هي غالبا لي جينيكولوج كي سون تري سيانتيفيك، كيتيقوا في لا كيسيون سيانتيفيك. اي سي فري سي سيانتيفيك ا 80% سي سيانتيفيك. خاصهم يمشيو يديروا افحاص في الذات ديال المراه او الراجل، وكاين بزاف ديال الاسباب اللي يمكن لها تخلي المراه او الراجل ما يقدوش يكونوا هاد العائله اللي بغاو هاد لو بتي بيبي. اذا ما واعيينش بان كاينه واحد الجزء واخا صغير او متوسط، المهم كاين واحد الجزء النفساني اللي يمكن لها تلعب واحد الدور في هذه الصعوبه وفي هذا الفشل في هذا البروجي هذا. ما واعيينش. دونك بعض الاطباء واعيين، بعض لا. دونك حنايا عاوتاني حتى حنا الاطباء النفسانيين حنا اللي عاوتاني خصنا نتلاقاو بهاد الاطباء ديال المراه باش نفسر لهم شنو هو الدور ديال لا بسيكولوج. سي بور سا كو فام بوزيتيف سي تري بيان كو يعرضوا علينا حنا الاطباء النفسانيين باش نفسروا شنو هو الدور ديال لا بسيكولوج. سي تري بيان باسكو سا اكسبليك جوستومون ان كوا سي كومبليمونتير. جو سي با كومون لو دي بالعربيه، سي كومبليمونتير سادير كان يمكننا نلاقيو الخدمه ديالو مع الخدمه ديالنا، والنتيجه يمكن تكون احسن. وي الوغ اون اوتر كيسيون، انا تزوجت مده 10 سنين ومن بعد لقيت راسي ما تنولدش وطلقت، ودابا تنعيش نفسيا صعوبات نفسيه بزاف. باش تنصحيني دكتوره؟ هاد السيد مجوج قلتي لي؟ لا، هذه سيده ان فات تزوجات مده 10 سنين ومن بعد طلقات حيت ما تقدرش تولد، ودابا تتعيش حاله نفسيه صعيبه. باش تنصحيها؟
خصني نعرف واش هاد السي واش تلقات حيت ما قداتش تولد دونك راجلها. Je pense que c'est le cas. Ça doit être le cas sûrement. Bah ça doit être une vraie blessure quand même بحيت بحال الا قلنا لها ما صالحاش بحيت ما قديتيش تكون معايا اسره اذا انت كامراه ما صالحاش. اور المراه ماشي غير ماشي غير مراه اللي غادي تحمل وتكون عائله. راه المراه سي دابور اون فام سي با كون فيوتور مامون. دونك اللي غنصحها سي كو خاصها يمكن نصحها تجي تشوف طبيب نفساني باش تعالج المراه اللي هي بحيث حنايا العيالات او الرجال عندنا بليزيور كاسكيت. on peut être maman on peut être la sœur on peut être la mère on peut être la femme. يمكن خاصها تجي تعالج هاد لي ديفيرونت كاسكيت وباش elle refait la paix تعاود تصالح مع نفسيتها وباش من بعد تعاود تهز راسها وتكون ودير لو بروجي اللي بغات هي. ماشي حيت ما قداتش تكون اذا ان نيكزيست با ما صالحاش. هي صالحه كمراه. Alors une autre question. انا مزوجه هذه سنتين ومتفقه مع راجلي انه ما نولدوش ما نولدوش ولكن الضغوطات العائليه صعيبه بزاف. كيفاش نديرو باش نتخطاها؟ هذا سؤال مهم جدا حيت لامباكت سادير لا سوسيتي ديالنا المجتمع ديالنا ما كيرحمش. خاصنا نعرفوا هذه القضيه هذه ما كيرحمش باسكو هاد المراه اش كتقولنا هذا سي ان شوا اختاروا ما يولدوش دابا. ولكن غتلقى منين كتزوج من الشهر الاول اللي دخلت المراه عند راجلها وهما ايوا ما غديروش ام تي بيبي وفوقاش غتولدوا وفوقاش غتولد. وهذيك المراه كتبدا ما كتبقاش عارفه راسها. هذاك الزوجين كاع ما كيبقاوش عارفوا راسهم واش غادي يولدوا محيت بغاو او محيت خاص حيت غادي يبقاو كيحكوا عليهم عباد الله. وداك الساعات المراه غادي يبداو يشوفوها كمراه فاشله ولا الراجل بحال الا فاشل الوغ كو هو ما باغينش دابا باغيين يكونوا راسهم يجمعوا يمكن يكونوا هاد لو كوبل بعدا عاد باش يديروا لو بتي بيبي. مي المجتمع ما كيرحمش وحتى هادي راها ما بغاتش. مي بور دي كوبل اللي باغيين وكيجربوا وكتلقى الاسره والمجتمع كيديروا لهم واحد لا بريسيون هما راه مقلبين وكتلقى المجتمع كيقلبهم انكور بلوس. خاصنا ننصحوا المجتمع بحال المجتمع ديال هاد المراه وهاد الراجل كل واحد غنقولها كيما جات كل واحد يدخل في سوق راسو. الا كان هاد المراه وهذا الراجل ما باغينش يكونوا عائله نخليوهم ترونكيل. والا كانوا باغيين يكونوا عائله راهم عارفين شنو خصهم يديروا. راه اليوم المراه والراجل ما بقاوش محتاجين يعلموهم ويقولوا لهم شنو خصهم يديروا. كيعرفوا بان راهم خصهم ينعسوا مع بعضياتهم وراهم عارفين بان الاطباء كاينين وكاين هاد لي فيف وكاين هاد لي بي ام. غير ما نبقاوش نديروهم لا بريسيون باسكو هاد لا بريسيون هادي بعض المرات هي اللي كتخلي لو كوبل يتوقف وكيفعوا ما يشجعوهم ويحلوا لهم لا فوا كيسبب لهم في عقده عاد كيزيدوا نخلقوا عقده زايده. D'accord. Alors une autre question. Ça fait 5 ans que je suis mariée. En fait, c'est une femme. Ça fait 5 ans que je suis mariée. On n'a pas pu avoir des enfants. J'ai fait des tests et le médecin me dit que c'est OK, mais mon mari ne veut pas faire les tests. Qu'est-ce que vous me conseillez pour le convaincre? Ça arrive très souvent, malheureusement. المرأة puisque c'est elle qui porte le bébé, donc c'est normal هي اللي غتمشي تشوف لو جينيكولوج puisque c'est la voie normale. منين كنقولوا لا فام ما عندهاش ان بروبليم دونك كندوروا الراجل ما كيكونش داك الساعات ما وجدش نفسه بانه يمكن له يكون سبب بانه هاد لو بروجي ما ينجحش. ça veut dire que خايف هاد السيد هذا يمكن خايف يكتشف بانه يمكن يكون هو من السبب. ولكن خاصنا نعرفوا واخا الا كان المراه ماشي توتي اوكي كما هادشي يكون الراجل يمكن يكون سبب. مي هاد لو بروجي دو فير ان بيبي راه سي ا دو داكوغ. دونك واخا يكون هو سبب راه غادي يحتاج مراته وتا هي خاصها تعاونو وخاصو يعاونها. دونك
خاصها تبين هذا الراجل بان واخا الا اكتشفنا بان مثلا تي سبرماتوزويد ماشي كيما خصهم يكونوا باش نديروا هذا لو بروجي ديال لي بيبي ايبا راني انا معاك ما غاديش نفرط فيك ولا نخلي عليك ولا نمشي ونسمح فيك من حيث انت سبب اوني ان كوبل غادي نقبطوا يد في على يد وغادي نوصلوا لهاد النتيجه اللي بغينا دوك سترجحوا وتبين له بان لو كوبل راه اقوى من اللي كيظن وبان خصو يدير فيها الثقه. داكور. الوغ اون اوتر كيسيون، انا تزوجت عن حب هذه 7 سنوات وانا مزوجه ومن بعد ما قديناش نولدوا درنا فحوصات ولقيت العيب فيا واللي ونسابي ان فيت العائله ديال راجلي تضغط عليه باش يتزوج مرا وحده اخرى. عاود عطيني نصيحه دكتوره. خاصها تتكلم مع راجلها باسكو هادشي حتى مالوغوزمون كاين في المجتمع ديالنا المراه ما ولداتش تتزوج عليها بحال الا كانت المراه غير اون ماشين ا فابريكي ان بيبي. Je pense que c'est elle a peur surtout de la pression de la famille. Oui c'est ça. Donc خاصها تتكلم مع راجلها. هذا الراجل الا كانوا والمراه الا كانوا متفاهمين مع بعضياتهم والا كان هذا الراجل كيحب مراته وقالت بان تزوجوا على حب الا كانوا كيتحنوا كيتحابوا الا كان تايق فيها يبقى يمكن لهم يتكلموا في هذا الموضوع وكيبقى هذا اختيار ديالهم وكيبقى قرار ديالهم. مي الا كان هذا لو كوبل باقي شاد فراسو واخا يكون الاسره ديال العائله سي دور مي يمكن لهم خصهم يبعدوا تعالي ياخذوا شويه ديال لا ديستانس باش يبقاو هما تري سوليد. بعض المرات راه يفو سافوار العائله لا بيل فامي سي تري بيان ولكن ملي كتشوف بان ال دوفيان توكسيك وبدات كتدخل في شي مسائل اللي ماكشي ديالها بعض المرات يفو اكسبتي دو دير راني خاصني ناخذ شويه ديال لا ديستانس نبعد شويه ناخذ تقاري باش نكون واحد لا ديستانس ما بيني وبينه باش يبقى بينهم باش ما يدخلوليش في الحياه ديالي. اذا هذا الراجل خاصو يبين الاسره ديالو بان مراته هي مراته كيحبها ويبين لهم بان حتى واحد ما غادي يخليه يشك في مراته. داكور. الوغ اون اوتر كيسيون، انا والزوج ديالي ما تنولدوش داكور السبب من الزوج ديالي وبغينا نربيو شي ولد ولا بنت ولكن العائله كلها ضدنا. باش نصحينا دكتوره؟ غنعاود نكرر نفس الجواب. العائله كاين العائله مهمه ولكن هذا كيبقى ان بروجي نتاع لو كوبل. الا كان هاد لو كوبل متفقين وراغبين بان يزادوبت ان بتيت انفون كيبقى قرار ديالهم. ابري هما اللي خصهم يخليو العائله تقبل لهم هذه الفكره. مي سي فري كو الا جينا اون فا ادوبتي ان بتي نربيو طفل سي فري كو العائله خاصها ترحب بهذا الطفل خاصها تقبله وترحب به بحال الا كان ولدهم. مي هما الا كانوا بجوجهم اونكور اون فوا سوليد وما عندهمش الشك الواحد في الاخر ديك الساعات غادي يعرفوا كيفاش يبيعوا هذا لو بروجي لو فوند كوا il convaincre la famille c'est-à-dire خصهم غادي يكونوا اسي فور بور لي كونفaincre. دونك خصهم يثقوا في نفسهم ان فيت. خاص لو كوبل اولا ديما في هاد لي بروبليم دو فيرتيليتي خاص لو كوبل يتجمع ما خصوش يخلي نفسه يتشتت par la société, المجتمع ou par العائلة ou par n'importe quoi. La première chose à faire quand on a un problème de fertilité, c'est de solidifier avec le couple. Je fais des mouvements depuis tout à l'heure, je vous fais ce mouvement, c'est qu'il faut être très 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 fort. D'accord. Alors une autre question. أنا باقي ما تزوجتش ولكن عندي je suis dépressive وتناخذ دواء ديال لا ديبرسيون. واش هادشي ممكن له يأثر على قدرة الإنجاب عندي؟ هاد السؤال كان نقترح على هاد المراه تطرحوه على طبيب ديال طبيب باسكو انا اختصاصي في علم النفس ما غنقدرش نجاوب على هاد لا كيسيون باسكو سي اون كيسيون ميديكال جو نبو با سافوار واش هاد لي تريتمون بور لا ديبرسيون ممكن لهم اي سي لا ديبرسيون من غير لي ميديكامون اسكو سا بو افيكتي لا ستيريليتي؟
est-ce que ça peut causer la Ça stérilité? peut causer la stérilité. quand on est déprimé ما كيكون عندنا حتى شي رغبه في حتى شي حاجه ما كنملوا من كلشي كيولي كحل ما كنشوفوا كلشي كحل حتى شي حاجه ما كتكون il y a pas de projet quand on est en dépression donc effectivement faire un projet d'enfant alors qu'on est déprimé c'est difficile parfois on peut le faire quand on est déprimé parce que خاصنا نديروه parce que في المجتمع مطلوب منك تكون دير هذا لو بيبي ولكن واش داخليا كتبغيتيه هذيك سي اوت شوز سي بور سا قبيله كنت كنشرح لكم كنقول لكم بان بعض المرات كنقولوا راني بغيت ان انفون بليزيور فام كيمشيو عند لو جينيكولوج ويديروا لا فيب الاولى والثانيه ولي بي ام وهذا اي ان فيت ça marche pas علاش parce que au fond à l'intérieur d'elle au niveau inconscient ما واعيينش به ما باغيينش هما كيقولوا بان باغيين كيديروا اللي عليهم ويخلصوا الفلوس ويديروا لي زانجيكسيون ويديروا كلشي ولكن داخليا ما باغيينش باسكو شاكين في راسهم باسكو خايفين خصنا نعرفوا بان لو بروجي دو بيبي راه سي با فاسيل اي بزاف ديال الانسان كيشك في راسو خايف واش غنكون في المستوى واش باغي نعطي حياتي لهذا الطفل واش انا مستعد نعطي حياتي لهذا الطفل واش انا داك لو باسي ديالي غادي يخليني نكون اب او ام في المستوى واش خدمتي واش هادشي اللي كان واش ماديا انا في المستوى بزاف ديال الاسئله كيخليو الناس يشكوا في راسهم ولكن مع c'est normal de faire un enfant et il faut faire un enfant au bout de quelques années de mariage alors il faut le faire ولكن واش تسائل ملي كنتسائل مع نفسي شحال من مره حنايا لي بسيكولوج كنكتشفوا بان هاد لو كوبل اللي هادي 7 سنين هما كيقلبوا على انه يكونوا عائله راه او فون راه ما باغيينش وحاجه واحده اخرى vous avez parlé de dépression mais il y a aussi la femme مثلا كي ولا لوم اللي شك في لو كوبل بعد مرات كيكون داك لو كوبل ما مكونينش ان كوبل سوليد اي ما قادينش ياخذوا داك القرار ديال الطلاق كيقولوا وارا نديروا ان بتي بيبي باش نعاود نجمعوا هاد الشمل ديالنا ونكونوا يمكن هاد لو بيبي غادي يخلينا نعاود نتفاهموا ولكن المراه اولا الراجل عارف داخليا بان هاد المراه ما صالحالوش اولا بان هاد الراجل ما صالحلوش عارفها ولكن ما كيبغيش يقولها مع نفسه وكيقول لا خاصني ندير ان بيبي طلاق ما يمكنش ما خاصنيش عيب ما بغيتش نكون مراه مطلقه دوك غادي نبقى معاه غنستمر معاه وهي بعد مرات هذاك المراه كتلقى كيضربها راجلها اولا راجلها كيفسد على برا ولا كيشرب اولا وشاكه وما عارفاش وما باغياش تبقى مع هذاك الراجل وراها الي ان تران فير ان بروجي دو فير ان بيبي مي ال با ريوسير ما يمكنلهاش توصل وتنجح في هذا البروجي الا كانت شاكه واش هذا الراجل صالح لي او لا. Alors, une dernière question, mais c'est hors sujet. D'accord. Alors, بنت الأختي تعاني من الصعوبة في بلع الأكل، هل له علاقة بالعامل النفساني؟ مع العلم أنها دارت فحوصات ومتبعة مع جوج ديال الدكاترة وكلهم تيقولوا لها ما عندك حتى حاجة، إلى أن وصل بها الحال إلى فقر الدم الحاد نتيجة أن فقد الشهية ودابا راها راقدة في المستشفى. ما هو الحل دكتورة؟ وشكرا. خرج على الموضوع مي فوالا هذا السؤال خارج على الموضوع يمكن ننصح هذه المراه بان حنايا عندنا بزاف ديال الاطفال اللي كيكونوا عندهم هذه المشاكل كما كتوصفوا لينا غالبا سورتو في الاكل في المشاكل اللي كيخلي الطفل ما ياكلش كاين بزاف ديال لي ريزون بسيكولوجيك اون بليس ولكن خاصها تكتشف تكمل الافحاص ديالها الطبيه وإلا الافحاص الطبيه ما عطاو حتى شي نتيجه وما كيفسروش هذه الصعوبه اللي عنده هذا الطفل يمكن لها توجه لعند طبيبه نفسانيه. On vous remercie. En fait, une dernière question. Allez-y. D'accord. Alors, j'ai subi plusieurs fausses couches et c'était tellement pénible au point que je veux plus en faire, que je veux plus faire d'enfants. Mais mon mari insiste. Qu'est-ce que vous me conseillez, docteur? En tout cas, merci beaucoup d'avoir posé cette question à la dernière minute et c'était une très bonne question. Parce que les filles, il y a beaucoup de fausses couches, il y a beaucoup de كاين بزاف ديال les filles اللي ما كينجحوش وكاين des fausses couches même si on n'est pas c'est pas une raison de FIV et c'est une blessure. Chaque grossesse اللي ما كتنجحش
c'est à chaque fois comme une mort. À l'intérieur de la femme, c'est bhal une mort et ça dire un deuil. Ça dire tout le travail de deuil à chaque fois. Et c'est dur, c'est très très dur. Alors le faire tout seul, c'est très dur. Tout seul, une fois. Le faire tout seul, 2 fois, c'est très dur. Le sec 3 fois, ou 4 fois, ou 5 fois. Donc, خاصنا هاد المرأة أنا إلا جيت نصحها je vais vendre ma paroisse, mais c'est vrai que il faut aller voir une psychologue parce que les blessures, elles peuvent se nettoyer. Elle peut refaire la paix en tant que femme, parce qu'elle n'est pas qu'une machine à faire des bébés. Elle n'est pas qu'une machine à faire des bébés morts ou qui meurent. Le projet ou le projet d'adopter ou de faire une famille. Mais renoncer à faire un bébé, j'ai fait plusieurs fausses couches, des enfants ou là j'ai eu des fausses couches. Donc il faut qu'elle nettoie les questions et je l'invite à aller voir une psychologue pour répondre à toutes ces questions, pour qu'elle sache si c'est un choix. Est-ce que je ne veux pas d'enfant ou la haït? Parce que merci Lala, je pense qu'on a fini. Avec plaisir. Un dernier mot, merci à Femmes Positives et je vous souhaite bon vent et j'espère que ça va prendre et que vous nous allez nous inviter pour d'autres émissions parce que c'est très utile ou il يمكننا نساعدوا المرأة المغربية ou les couples maghrébiens أنا مستعدة et merci beaucoup pour l'invitation. On vous remercie.